السلام عليكم الاخوان. الجزائر والاعلام الجزائري كلهم كيبكيو وكيشكيو، قال لك السي علاش طاحوا مع الكونغو الديمقراطية ولا غيطيحوا مع السنغال، لكن ممكن انهم غيطيحوا مع الكونغو الديمقراطية. ونايضين كلهم كيبكيو وكيغوتوا وكيشكيو، لا قال لك هذا الشيء هذا مؤامرة من المغرب. واش عباد الله، ياك المغرب في 2019 علاش طاح حتى هو مع سود افريقيا؟ لانه كان في المجموعة السادسة. المشكل الاعلام الجزائري جالس يمتص في الغضب ديال الجزائري، لانه عارفين بلي انهم غادي يخسروا، لان دابا جالس يوجد بعدا زعما راه حطونا مع الكونغو الديمقراطية وما حطوناش مع الفرق السهلين كما المغرب ومصر وتونس. المشكلة الكبيرة شنو هي؟ ان حفيظ الدراجي براسو كيستحمر في الشعب الجزائري، زعما راه حتى هو كيقول لهم بلي راه داروا لنا مؤامرة ومرحبا باي فرقه ونحن لا نخاف. وانت عارف القانون، عارف القانون ديال الكاف كيفاش تدرس هاد القرعة هادي قبل من كاس افريقيا. واش عقلتوا على المغرب ملي لعب في كاس افريقيا الكوت ديفوار؟ عقلتوا علاش المغرب ناض كيبكي؟ لانه جمع جنوب افريقيا، لانه طاح في المجموعة السادسة. راه هادشي مابغاش تفهم لهم. حتى حنا نقولوا مؤامرة، كان عندنا ديك الساعة نوضوا نقولوا راه هادشي راه مؤامرة. علاش ما نضناش نقولوا حتى حنا مؤامرة؟ انا غادي نشرح للجزائر، حتى الجزائري اللي معنا هنا نشرح لهم باش عقلهم يفهم شوية، راه ما فاهمينش كيفاش داير الكره عباد الله. كاين المجموعة الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، والخامسة والسادسه، وكل مجموعة من هادو كيتاهلوا منهم جوج، اللي كيتاهلوا دوك جوج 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 كتولي عندنا 12 فرقه. واش كنديروا من بعد باش نكملوا؟ كنختاروا احسن ثالث. لكن احسن ثالث من المجموعة الاولى والثانية والثالثة والرابعة، ماشي من الخامسة والسادسه، لحقاش الجزائر جات في المجموعة الخامسة. هذا الشيء علاش انا كنتمنى شي نهار ديروا شي حاجة وما تبكيوش، واخا تقصاو ما تبقاوش تبكيو. جات فيكم كوت ديفوار ديروا الجهد ديالكم وربحوها، ولا عارفين راسكم ما دايرين والو اصلا. نتوما راه غير الزهر وصافي، ربحتوا السودان راه ساهله، ربحتوا بزاف باش درتوا تعادلتوا، وها الماتش عندكم اليوم. فهمتش؟ الدولة الوحيدة الجزائر، الدولة الوحيدة اللي ديما كتبكي وتشكي، ديما لا مؤامرة، ديما لا المغرب، ما عمرهم يتفائلوا، ما عمر تسمعوهم مساكسين زعما راه لعبوا ويسكتوا، لا ديما هما خصهم شي مصيبة، شي حاجة فضيحة كحلة. حول ولا قوة الا بالله. وتحية لكم الاخوان والجزائريين، خصكم تفهموا راه كاين الاعلاميين فيكم اللي تفرجت في فيديوهات ديالكم نتوما، كاين اللي فاهم وشرح لكم هادشي هذا. تحية لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.